الو. ايوه. مرحبا سعادة الوزير. ايوه، يسعد اوقاتك، الله يعطيك العافية. يا هلا. سيد عمران الزعبي. ايوه. يسعد مساك سعادة الوزير. يا هلا. الله يخليك، لو سؤال لو سمحت، اذا بتريد، هل ممكن نقابلك بلقاء يوم الاثنين القادم؟ مين معي؟ نحن جايين لسوريا تقريبا شي 15 شخص. مين يعني مين بتمثله؟ نحن سوريين من كل انحاء سوريا. طيب بدك تحكي بكره مع المكتب صباحا. ايه. وتعطيهم بس انا اخذت رقمك، انا اخذت رقمك من الدكتور بهجت سليمان. ايه، على راسي على راسي. بكره صباحا. سعادة الوزير، انا عن جد بس بدي لك شغله صغيرة. يا حمار، مبروك عليكم تحرير ادلب. انا ميسون بيرقدار يا غبي. هي تاني مرة بدعس عليك. انا ميسون بيرقدار اللي دعست عليك بجنيف، وهلا عم بقول لك مبروك تحرير ادلب، عرفتني؟ تذكرتك. يا عيني عليك، ذاكرتك قوية. مبروك عليك تحرير ادلب، مبروك عليك تحرير علينا طبعا مو عليك. ايه بس طمني على معلمك بشار، شو صاير فيه يا وزيرنا؟ هات لشوف. ايه هي انا ما غيري، عرفتني؟ يلا روحي عمو، روحي. لو بدي روح قل لي، جاي اخلع رقبتك انت وبشار الاسد. سكر الحيوان. استنى يا وزير.